في البارتي الثالثة. ان شاء الله تكون بارتي زوينة. المهم هذا هو جينيس 3. هذا جينيس 3 هو هذا الجيسيال هذا يمكن لك دير به لي سيميلاسيون ديال لي ريزو نيتورك. نخدمو في ام وير، حيت كاين واحد سميتو واحد ليكستونسيون تتزاد في الفي ام وير اللي سميتها جي ان اس 3 في ام. هي ديمارات، خليوها ديماري باش نخدمو بها هكا. المهم غنكريو هنايا كيما تشوفو راه هاد لي زانترفاس هنا لي بارطول ديالو، يعني كيفاش لي طول اللي يمكن تخدمي بهم. هنايا كاين سميتو كاين هاد لي زيكون هادو فيهم لي روتور، فيهم لي سويتش، لي ماشين. وكاين هنايا سميتو لي ديفايس، وهنا تيجمع لك لي ديفايس كاملين. وهنا كاين فيه اللينكين اللي باش الكابل لينك باش تلينكي. ناخدو واحد دو روتور كما من صابنا في المثال. اول حاجه خصنا بعدا نكريو واحد البروجي. في هاد البلاصه هي هنايا في اليسار، في اليمين عفوا، تيبين لك لي ديفايس اللي كونيكتي. هم كونيكتي البيسي ديالي، السي بي يو ديالو تيبين لك شحال مستهلك. وكاينه جي ان اس في ام اللي هي هادي ديجا تكونيكتات. وهاد البارتينات تيبين لك لي جادجيت اللي تيتزادو، يعني اون فوا تنزيد شي روتور ولا شي حاجه عادي يولي تيطلع هنايا. الا كان بحال هكا احمر يعني راه ديجا هو طافي. غناخدو جوج ديال لي روتور، غناخدو الكلاود. هاد الكلاود هادي غنخدمو بها على حساب اللي شاف الفيديو ديال الاف تي بي سيرفر غادي يعرف كيفاش نكريو لي زانترفاس لوب باك. حنا بنخدمو دابا بلي زانترفاس لوب باك، وغادي نخدمو بلي زانترفاس ديال الماشين ديالنا. دابا مثلا كيما تنشوفو هنايا هاد لي زانترفاس هما اللي عندي في سميتو كونيكتي تشينج ديفايس سيتينغ. هادو هما لي زانترفاس كلهم اللي كاين عندي في الماشين ديالي. هاد لي زانترفاس ديال في ام وير، هادي الايثرنت 24، ايثرنت 3، وكاينه هادي حتى هي ديال في ام وير. وكاين هاد الانترفاس لوب باك. هاد الانترفاس لوب باك غادي نخدمو بها في سميتو في الماشين فيرتوال كالي لينكس. وفي الماشين ديالي غادي نخدم بهاد الانترفاس هادي اللي هو دابا هاد سميتو نبدلو السامبل، نديرو شي سامبل يكون زوين. نديرو روتور. دابا هادو لي روتور وهاد الكلاود تا هي نبدلو ليها السامبل، تشينج السامبل نديرو ليها حيت هي بتكون سيرفر. نشوفو شي ايكون تكون زوينة، نتعسو هاد الايقون هادي. هذا دابا نمشي نديرو تشينج هوست نيم غيكون ويب سيرفر ويب. نكونفيغيو هاد السيرفر ويب. ديجا راه معطيه لي زانترفاس، يعني الا ما كانوش هاد لي زانترفاس كاينين تكون هاد الدروب داون بوكس تيكون عامر. انت تسيليكسيون تدير ادين ديال تيتزادو سميتهم لي زانترفاس. دابا نشوفو هادي ديليت. الا بغيتي تزيد تسيليكسيونيها تدير اد وتتزاد اوتوماتيكمون. ديرو اوكي. نعاودو نزيدو واحد الكلاود اخرى هنايا. هاد الكلاود غنشونجيو ليها السامبل، غنديرو فيها شي يوزر. هذا هو اليوزر ديالنا، نجيو ليه حتى هو الهوست نيم نديروه كالي نيكس.
نكونيكتيهم، يعني بنكونيكتيو الانترفاس ديالتنا نشوفوها نخدمو بها هي 24، نكونيكتيوها مع الروتور، والروتور غنكونيكتيو جيجا بايت مع الجيجا بايت ديال الروتور الثاني، وهاد الروتور غنكونيكتيو الانترفاس مع الانترفاس لوباك ادابتر. راهو في الفيديو ديال سميتو كي قلنا، اللي بغى يشوف كيفاش غنكريوها يشوف الفيديو ديال سميتو ديال اف تي بي سيرفر. حنا دابا كرينا الطوبولوجي ديالنا، باقي هاد لي روتور ما مديمارينش، غندير لهم ديماري حيت هنا تيبين لي بان باقي ما مديمارينش. دابا هما مديمارين، هادو اللي بالاخضر لان راه ديزانترفاس هما السميه ديالتهم حداهم. دابا نكريو وحداهم لي ريزو اللي بنخدمو بهم كما درنا في الفيديو الاول. غنعطيو لهذا واحد لادريس اي بي 192 168 جوج جوج سلاش 24. الثاني نعطيو الثالث 8 3 1 24. شوف الرابع نديرو 3 وصلنا 4 نعطيوها 1 سلاش 24. هذا الريزو تاع حدا. غناخدو انترفاس الاخرانية اللي هي ديال كالي لينكس، نعطيوها 4 جوج سلاش 24. دابا هادو مكونفيكي مزيان، غنكونفيكيو الروتور الاول. غنستخدمو يعني كما تشوفوا راه ماشي بحال الفيديو الاول اللي خدمنا بسميتو كيخدمنا بباكيت تريسر. هنا راه السيميلاسيون حقيقيه، تيبان لك بان راه السجل داك سميتو ديال السيميلاسيون ديال التيمراج. هادو جيب لي لوغ اللي عطيناه هنايا راه اللوغ حقيقيين ديال هاد الروتور. غندخلو دابايا نعطيوه ادريس لي زادريس اي بي نكونفيغيهم. ندخلو مود كونفيغ تيرمينال، نعطيو الانترفيس جيجا فاست انترنت 00. نعطيوها ادريس اي بي ديالها اللي هو 192 168 جوج واحد، والماسك حتى هو نعطيو له ماسك لانو شت داون يعني باش تشل. نتسناو واحد الميساج يطلع ديال ها هو طلع. نمشيو للانترفاس الثانيه، نديرو سميتو بوطون تاع الاب الانترفاس، ونبدلو الانترفاس. هنا عندنا جيجا بايت جوج، نديرو جي جوج سلاش 0، ونعطيوها اي بي ادريس تا هي ديالها اللي هو 3 1. نعطيوها تا هنا الشت داون، ونمشيو للروتور الثاني. هذا هو الروتور الثاني، نجيو هكا باش يبان لنا مزيان. نعطيو ادريس config terminal interface fast ethernet f0/0 IP ادريس 192 168 شحال 4 1. الماسك كما قلنا الماسك عنده أهمية كبيرة، نديرو نو شت داون ونديرو اكسيت. نديرو عاوتاني الانترفاس الثانية
جيجا بايت جوج سلاش زيرو، نعطيوها اي بي ادريس اللي هو 3.2.3/2 اونطري نو شت داون. دابا كونفيغينا لي زانترفاس كاملين، غنمشيو نشوفو الانترفاس ديالنا. ندخلو محتاجينش ندخلو كاع حنا، ندير من هنا ديريكت لا بروبريتي وندخلو، ما محتاجينش الفيسيس ماشي مشكل. هنا ديجا كنت نخدم بها، ديجا معطيها سميتو لي زادريس اي بي هما هادوك، وندير ليها sauvegarde. واحد الميساج ما طلعش ديال بانه انا ديجا تكونيكتات. غنتيستيو الكونيكسيون بين هاد الماشين هادي اللي هي ماشين ديالنا الحقيقيه وهاد الروتور، حيت ديجا حنا ليناهم بهاديك الانترفاس. يعني الفرق بين باكيت تريسر و جينيستر هو ان كيمكن لك تيستي من يعني كاين واحد الغولاسيون بين الماشين الحقيقيين اللي يمكن لك تربطهم مع جينيستر. هذا السي ام تي ديالنا ايديت، نديرو هنا البينغ على هاد الادريس اي بي اللي هي 192 168 جوج واحد. كيما تنشوفو راه البينغ خدام، يعني كاين واحد الكونيكسيون. غنشوفو البينغ على 3.1، لادريس 3.1 حتى هي خدامة. نشوفو لادريس 3.2 غادي يقول لنا ما خداماش باينة، علاش؟ حيت ما كاينش واحد ليزون بيناتهم، او تيقول لنا ريكويست تايم اوت. غنخرجو نشوفو لادريس 4.1 حتى هي بيقول لنا ريكويست تايم اوت، قلنا هاد الماشين ما كايناش. الا مشينا ل4.2 حتى هي نفس الحاجة، حيت باقي ما كاينش واحد ليزون بيناتهم. هنايا غنديرو الروتاج ستاتيك كما درنا فسميتو، كما درنا في الفيديو الاولاني. غنديرو هنايا حتى هو روتاج ستاتيك اكسيت. حنا دابا في الروتاج روت زيرو، روتور جوج. نعطيو اي بي روت ونعطيوه لادريس غيزو. كيفاش نخرجو لادريس غيزو من الماسك؟ عندنا 24 بيت 8 16 24، وداك البيت الاخراني ردو زيروات. يعني ادريس الريزو تاع هاد البلاصه هادي تاع هاد الريزو هذا هي 192 168 جوج زيرو، 192 168 جوج زيرو. وتنعطيوها الماسك وتنعطيوه منين غادي يخرج اللي هي جيجا بايت جي جوج سلاش زيرو. ونعطيوه ديفولت جيت، هو نعطيوه ديفولت غوتاج اللي هي 000 000 حتى هي تخرج من تما. يعني اي ادريس ما لقاهاش، يعني فاش تجي شي روكيت ما تعرفش فين يصيفطها، اي صيفطها في هذا الاتجاه هذا. نشوفوا الروتور الثاني، غنعطيو هذا الريزو حتى هو اكسيت. نعطيو اي بي روت 198 4.0. نعطيو الماسك، كاين ما كملناش الكوموند جيجا بايت جوج سلاش زيرو. ونعطيو حتى هو روت باغ ديفو. اونطري صافي سالينا الغوتاج
دابا لا تيستينا كونيكسيون عاوتاني سي ام تي. لا تيستينا كونيكسيون نشوف واش باقي عاقل على ما عاقلش. بينغ 180. اخر واحد هو 4 1 باقي ما عرفوش. هذيك ويست تايم ات ها هو كونيكسيون دازت. يعني هو في الاول تياخد واحد الوقت حيت ما عرفوش، مي صافي كونيكسيون. دابا حنا تنبينغيو من هاد الماشين هادي اللي هي الماشين ديالنا اللي خدامين بها لهاد الروتور. هاد الماشين هادي باقي ما تكونفيكاش حنا باقي ما شعلناش. دابا ندخلو لكالي لينكس، غنديماريو.